ازيك يا حمود يا حبيبي، عامل ايه؟ الحمد لله يا بابا. بص بقى يا حبيبي، علشان انت نجحت وذاكرت وعملت كل اللي عليك زي ما وعدتك يا حبيبي، جبت لك اكبر صندوق عشوائي من امازون مليان شيبسيات يا حبيبي. بص يا ابني، بص. الله يا بابا، ده احسن صندوق عشوائي جالي في حياتي. يا خوانة، جايب له الشيبسي ده كله وانا مش جايب له حاجة؟ ماشي يا بابا. ايوه طبعا يا محمود يا حبيبي، ده انت يا ابن الحتة اللي في القلب، وانت دايما اللي بتقول لي يا بابا انا بحبك واعمل لك كل حاجة، انت الناجح فيهم يا حبيبي. وده ان شاء الله يا بابا. فين الشيبسي بتاعي بقى؟ انت جبت لي زيه صح؟ شيبسي ايه؟ لا طبعا انا عمري ما هجيب لك، ده انت فاشل وما بتذاكرش وما بتنجحش، يا ريتك طلعت زي برطمان المعرفة كده ومنها للعلم، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. ده اخر كلام عندك يا بابا؟ يعني مش هيديني شيبسي من اللي معايا ده؟ او ولا هيديك شيبسي ولا هيديك اي حاجة، ولم نفسك بقى هتضيق بالجزمة. جزمة؟ خلاص ماشي يا بابا، بس انت افتكر اللي طلبت. قول يا لف 60 ده يا ولا حبرك حتى، المهم بقى انت برطمان المعرفة منها للعلم، انت عايزك يا ابني تطلع الاول النهاردة على المدرسة. ماشي يا بابا. هسيبك بقى تذاكر براحتك علشان تطلع كل العلم اللي في دماغك ده. ماشي. خد يا حبيبي، دلع نفسك، دلع يالا. يلا سلام. بقى مش عايز يديني شيبسي؟ طب انا اعمل ايه يا رب دلوقتي؟ اعمل ايه؟ اسمع الشيبسي من اخوك محمود. ياما انت مين؟ انا الشيطان. ياما الشيطان، تصدق فكره يا شيطان؟ انا هروح اسرق الشيبسي بالراحه، اما اروح اعوذ بالله من الشيطان المادمين. الله، الجامعه حلو قوي. شكرا يا بابا، انا هسكل على طول. كل ما هو شيبسي بقى ابوك وتاكل براحتك. ماشي، اعمل ايه؟ القطه يا قطه يا قطه. ايوه يا قموص، عايز ايه؟ نونوي لمحمود علشان يجيلك يا قطه. حاضر يا قموص. مياو مياو مياو. الله، قطه حلوه جدا. شكرا يا قطه. وجه الوقت بقى اللي اسرق فيه شيبسي. ازيك يا محمود، عامل ايه؟ الحمد لله يا قطه. انت عارف يا محمود، انا عندي 7 سنين، انت عندك كام؟ انا عندي 9. 9 سنين؟ انا بحب الناس اللي عندها 9 سنين جدا يا محمود. ممكن تلعب معايا؟ بتحب تلعب ايه بقى؟ كومودونو. يعني ايه كومودونو ده؟ القطه دي شاطره جدا، قدرت تضحك على محمود علشان اسرق الشيبسي ده كله. الله، انا سرقته بقى. يلا بقى علشان اهرب يا رب محمود ما يشوفنيش. يا محمود سيبني بقى، ريحتك وحشه، سيبني بقى يا ابني، سيبني. مش ريحتي وحشه يا قطه. امشي يلا، امشي يلا. اقول لبابا امشي. يا محمود سيب قطتي، ما تعجزهاش، وربنا حطاك، حطاك يا محمود. انا ما لمستش القطه بتاعتك يا كلب. ايه ده؟ الشيبسي راح فين؟ قناه.